سيدي الرحمة. واحد اللي خليه. السلام عليكم. من بعد 100 عام كاملين غنكونوا في هاد الدار الاخره، هنا فين غيقتص المظلوم من الظالم وغيتحاسب كل شفار استغل المنصب ديالو في الطغيان والتجبر على العباد. كون دامت لهم الدنيا كانت غدوم الفرعون والنمرود وقارون. هاد الدار ماشي كيف ما كيصوروها لينا على انها ظلام وضيق وخوف، هاد الدار هي روضة من رياض الجنة ونعيم وراحة من بلاءات الدنيا. اما الظلام والضيق والعذاب غيكون الشفار والمسؤولين اللي ما عندهمش الضمير والصحفيين اللي باعوا راسهم بدراهم قليله، واي واحد كيستغل الجمهور ديالو باش ينصب عليهم في ال trading، واي واحد كيروج للقمر، واي ديوتي كيبين لينا مرتو. راك ضربتي النص في حياتك وابواب التوبة مازال مفتوحة. حاول تخرج باقل الخسائر باش هاد البلاصة تكون هي الجنة ديالك ويستقبلوك فيها ملائكة الرحمة قبل ما يغفلك ملك الموت وتقول يا ليتني قدمت لحياتي.